عسلامة. اليوم باش نشوفوا كيفاش اون ابليك لي فوسيل نتاعنا. دونك اول ايتاب نبداو بها هي لابليكاسيون نتاع لايلاينر. نعملوا لايلاينر نتاعنا باش من بعد ما نتعبوش وقت اللي نركبوهم يبدا تراسي تو سكو نا افير سي دو لو روتوشي اذا كان تبلبز شويه. ليتاب الثانيه سي ريكوربي لي سيل نتاعنا. On les recourt, باش ما يبداوش فما une différence de niveau, les cils هكا راقدين شويه نتاعنا ناتوريل et les faux cils recourbés ou طويل وحلوين. Donc نحط le recourbe cils. L'étape ثانيه نعملو الماسكارا نتاعنا. نعملو الماسكارا باش ما نمسخوش les faux cils ونجمو نستعملوهم le maximum de fois possible. Donc نعملو l'application نتاعنا. L'étape l'achrénia, donc l'application des fossiles. Donc, n'est-ce les fossiles n'est-ce ou n'est-ce la colle, elle est mangée dans le hoc. Je décolle les fossiles n'est-ce c'est ça. N'prisons à la hini, donc oui, n'hab n'hottom exactement. M'bad, n'est-ce la colle n'est-ce, n'hottha à l'harf. باش نجم نلصقهم نستنى انفيرو 1 مينوت ونخلي الكل تشيح نص الشيح باش كي نحطها على عيني ما تبداش تتحرك ونجم نلصقها بسهوله اكثر من اللي نلصقها توا. دونك نستنى اون بيتيت مينوت وتوا باش نحط لي فوسيل نتاعي. دونك نقرب للغاتسيل نتاعي ونحطهم في الوسط ونلصقهم. Voilà, et donc on voit la différence entre l'application des fossiles et ça. إذا كان ظهر لكم لي لايلاينر نتاعكم تهلك شوية بالكول، دونك نجمو جوست تعملو اون روتوش من الفوق باش نحيو لي فوسيل نتاعنا. سي تري سامبل. Il suffit باش تاخذوا لو كوتون ا ديماكيي نتاعكم تعبيوه باللو ميسيلير نتاعكم وتحطوه على عينيكم بندون كلكو سكوند ديزون 10 سكوندات هكاكا باش اللو ميسيلير ترنخ لي فوسيل والكول نتاعهم. ومن بعد تعملوا هكايا وتسلوهم بشويه بشويه من غير ما تفرسوا. اذا كان لقيتوها مازالت لاصقه شويه دونك تعاودوا تراجعوا القطن والماء نتاعكم تزيدوا ترنخوها شويه ومن بعد تسلوا لي فوسيل نتاعكم بالسياسه. فوالا لي استيس باش نركبوا لي فوسيل نتاعنا. جو فو دي ا بيانتو.